875 درهم راه 60 حوليه ووسط جوج خرفان، الله يبارك. 39500 باش طاحت واحد شي حاجه. هاد جوج خرفان راه غيمشيو معاتهم، الله يبارك، الله يبارك اخو. غادي مع الغنم، واللي بغى شي حاجه نبرعوه، المليح راه كاين. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى من الله انكم تكونوا في احسن الاحوال، بخير وعلى خير. فيديو جديد بتاريخ 5 شهر 7 2024. الله يدير الخير الخوت. عندنا اليوم حل عمليه ارسال، حل متتبع من اصيل، الله يبارك. راه 60 حوليه الغزال تبارك الله، راه فيها كاينين المواصفات كل غلم منقوشه وغلم مزوقه وغلم d'origine، الله يبارك الخوت. راه شي حاجه الغزال قاعد قاعد، شي حاجه ال qualité، الله يبارك، تبارك الله الخوت. راه كل غنم مزوقه وغنم مليحه وغنم ميسره، كنقيو لينا في المشرى، واللي بغى شي حاجه مرحبا. بغى شي حاجه d'origine تبارك الله، الله يبارك الخوت. راه 60 حوليه ما نتذاكرو. وهاد جوج بلوطات، الله يبارك، راه شي حاجه الكوكب. شد هذا، شدو من راسك. هاد جوج خرفان راه غيمشيو معاتهم، الله يبارك، الله يبارك الخوت. غادي مع الغنم، واللي بغى شي حاجه نبرعوه، المليح راه كاين، ما نتذاكروش. راه كنقيو دينا في المشرى وكنتهلاو في المتابعين ومرحبا. هذا راه مورث وحده من العوامره. هاد الخروف هذا العوامر، هذا بوحدو. غادي مع الغنم ولكن غادي مولاي الكبير ان شاء الله. هذا غنحطو المولا في l'autoroute، الله يبارك الخوت. راه الغزال ديال الخروف تبارك الله، وشي حاجه راه top بعدا الخوت كاع. 37 و500. 37 و500، 1875 درهم راه 60 حوليه ووسط جوج خرفان، الله يبارك. 39500 باش طاحت واحد شي حاجه. راه كل غلم زواقه، كل غلم d'origine. والبركه ديال الله، حنا ما زلنا معاه في الاخراج باش باين لينا فيه. هذاك الشيء كله خليه. هذاك الشيء خليه مفتوح ديال البركه ديال. حنا راه داك الشيء اللي كاين راه كنقولوه، ومرحبا الخوت. شري شري. الله يبارك، تبارك الله الخوت. هذا الغزال والمليح. واش سلعه؟ مرحبا، غنبارعوا الكميه، العدد اللي بغى يلوح لينا l'avance ومرحبا، نوجدوا ليه السلعه ديالو. ما يعرف السلعه ديالو تكون المليح ونقى، ولا كانت شي حاجه راه ديالنا وكنديروا معاكم العيب. راه السيمانه شي حاجه. العيب ما كنساوموش موين العيب، والله ما نشريو العيب، والله ما نغادروا. راه خلف الكوكو تبارك الله. سير يحيى جورجو. سير يحيى عدلاني، سير سير سير، الله يبارك. جيب شي وحده، جيب، زيد زيد زيد، سوق سوق. تم جايه دايره راس، الله يبارك، شي حاجه la qualité الخوت تبارك الله. سير دخل دخل، تبارك الله. السن حوليا مع عدد الكوكب. دوز دوز، سوق عدلاني سوق، الله يبارك الخوت. وحده وحده قدام المشاهدين. شي حاجه الغزال تبارك الله، الله يبارك. والخرفان تا هما راه ما نتذكروش، الخرفان ها الغزال، ها الغزال ديال الخروف تبارك الله. طلق طلق، الله يبارك. اللي بغى شي سليعه راه نوجدوا ليه ومرحبا. هذا راه غادي للعوامره، نحطوا واحد المتتبع من العوامره، الله يسخر ليه. ولا السليعه تا هو ندعيو ليه بالتيسير، وتكون هي هذه ام الغلم، والله يسهل على الجميع.